تعليقات القراء عايز معلومات موجزة عن فندق عروس البحر في مرسى مطروح. فندق عروس البحر في مرسى مطروح في كلمتين: انه بيرى البحر رؤية مباشرة، ومكان ممتاز بين شارع العوام وشارع اسكندرية، منطقة العوام وشارع اسكندرية. ده التفصيل بتاع المكان بتاعه. المنظر بتاعه رائع ومناسب للأطفال. أنا عامل موجز حتى كاتبه قدامي من آراء بتاع 1000 عميل واحد راحوا. أنا عمري ما رحت بصراحة، بس أنا ده آراء 1000 واحد. جبت لكم المميزات والعيوب. المنظر بتاعه رائع ومناسب للأطفال، بجانب هايبر ماركت، بجانب ماكدونالدز، وفي عجل. الشارع أمام الفندق دوشة شوية، يعني قدام الفندق في شويه دوشه للي بيحب ايه الحياه اللي الحركه شويه. الامن متواجد ومتوفر في الفندق، بتحس بالامان في الفندق. المنظر بتاعه جميل، بيرى البحر رؤيه مباشره، وبين منطقه العوام وشارع اسكندريه. حواليه هايبر ماركت، ماكدونالدز، في جار عجل للاطفال، وفي دوشه زي ما قلنا قدام الفندق. وبعدين هو على بعد دقايق من سوق ليبيا، على بعد دقايق من سوق ليبيا. همللكوا الارقام بتاعه الحجز بتاعه الفندق، 4 ارقام. يعني حتى الفيديوهات اللي انا شفتها كلها كان بيدي رقم او 2، دخلت على جوجل واستعنت باراء الناس. 4 ارقام. الارضي 04 64 93 44 19 و44 20. يعني 04 64 93 44 19 او 20 اخر رقمين. ده بالنسبه للارض. بالنسبه للموبايل في رقمين برضو جبته لكم: 012 201 430 51. 012 201 430 51 ده اكتر رقم ممكن حد يرد عليكم فيه. الرقم الثاني 010 149 341. 010 149 341. الملخص الفيديو قبل ما اتكلم عن عيوبه، انه الموقع بتاعه اميز من الفندق نفسه. امكانيات الفندق تبقى عاليه شويه عشان تجاري الموقع المميز بتاع الفندق. يعني العيوب شويه اللي احنا بنتكلم دايما في الفيديوهات بتاعتنا، المميزات والعيوب. يعني انا اللي فات ده كله اعتبره مميزات. اسعار الكافتيريا عاليه شويه. اول حاجه معاملة الموظفين مش المستوى اللائق بالفندق. انا ده مش كلام، يعني كلام بتاع 300 واحد. فطبعا الناس اللي زارت وشافت، فمعاملة الموظفين يعني في مدير استاذ احمد، وفي ناس على مستوى معين، لكن الغالبية مش المستوى اللائق بالفندق. مطعم الفندق صغير ماشي. الاكل اصناف محدده. عايز اقول لك ان هو اوبن بوفيه سلطه، لكن الاكل بيبقى اصناف محدده، واللي واقفه يعني عايزين المستوى يبقى اعلى شويه. ونصيحه يعني 300 واحد قال لك يستحسن الحجز بدون اكل، بدون وجبات خالص، وتشتري من بره احسن من الايه بالوضع اللي موجود في الفندق. الغرف صغيرة شوية ماشي، احنا بنتقبل، احنا جايين اسبوعين يومين حسب قدرة كل شخص. في العيب برضو اللي ظاهر واللي ده بقى اللي مضايقني فعلا، ان في كل غرفة تلاقي عطل، لا في الريسيفر لا في التكييف، والاستجابة مش سريعة. انا عايز مستوى الاداره يترفع. الفندق مكانه مميز. طبعا ما فيش بلكونه في الغرف، فده يعني ايه حاجه برضو مش كويسه. دايما انت بقى رايح عشان تقعد في البلكونه، بس طبعا بمنظر البحر روعه. يعني في عروض بتبقى في شهر 5، يعني ممكن ب 600 جنيه الفرد الزوجي، ويرى البحر والكلام ده ماشي. ده بيبقى شهر 5. الشهور اللي بعد كده بقى توصل 1200 1250 1300 الفرد الواحد. التليفونات انا دلوقتي ممكن بزيها دلوقتي اتفرج على الفيديو كمان شهر.
الاسعار هتبقى متغيره. ما تعتمدش بقى على 1200 عندك 4 تليفونات، هتقول لي واحد ما ردش، عندك 2 و3 و4 يردوا عليك. انا مش شايف يعني، لو هدي تقدير، انا كاتب التقدير الاداره من 6 من 10، بالنسبه للاكل يعني 5 من 10. هو حواليه الخدمات كلها، هايبر وماكدونالدز وعجل الاطفال وسوق ليبيا ف... والرؤيه بتاعته جميله. انا عارف ان انت رايح تقضي 3 4 ايام، فبرضو يعني انت جاي تتفرج وتتفسح، بس شويه الحاجات اللي جوه الفندق يعني نحاول نحسنها عشان نرقى مستوى الفنادق اللي عندنا في مصر. وانا كنت عامل فنادق عن يعني كنت عامل مميزات وعيوب لفنادق تانية، وانا مش عايز اطول عليكم. الفندق الحاجات اللي فيه قليله ان احنا نتكلم فيها. قناه مسك الخدمات الافراد والتجار بتتمنى منكم الاشتراك في القناه وعمل لايك، وبتقدم لكم كل ما هو مفيد، واي سؤال يجيبه القراء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.